ايه يا محتاس؟ ايه يا محتاس؟ حكايتك يا محتاس؟ ها؟ خلصت الكفته في الفرن وضبطها؟ لو عايزين نشوف الحته التانيه والحته التانيه والحته التانيه، ما كلها بتاعتنا بقى. مش كده يا محتاس؟ اه يا معلم، معاك على الخط، واروح واجي عليك ومشيك وهمشيك. ليه؟ عشان انت بتاعنا، واللي بتاعنا بتاعنا، واللي بتاعنا في عبنا، واللي في عبنا هنلمه في حبنا. مش كده؟ ايوه، امال ايه؟ انت تبص على الارض وتجري على طول، بص تعد دماغك فوق. ها؟ اوزع، اوزع يا مأزع ازعيز في الازعوز. عم ناصح، خليك ناصح. هنقطك في القطه وناكلك زي البطه. بونجك سيك العرب العالمي